هذا البيض عراقي؟ حياك الله، هذا البيض عراقي 100%، انتاج وطني، انتاج كل يوم بيومه، حجم كبير، زفره قليله، باسعار تنافسيه، وكلاء خاصين لمحافظه الديوانيه. اكتشفوا طعم الطازة والجودة مع بيض المروج واسط الأحمر، البيض العراقي 100% المنتج محليا وبكل فخر، حيث كل بيضة تصل لكم طازجة كل يوم بيومه، لنضمن لكم ولعملائكم طعم لذيذ ومغذ مع دعمنا الكامل للمنتج الوطني العراقي. اكتشفوا الطعم الطازج والمميز من بيض المائدة اللي يكون انتاج عراقي 100% من المروج واسط الكوت للحقول. البيض المائدة اللي يكون انتاج عراقي كل يوم بيومه الى كل اهالي محافظة الديوانيه، قضاء عفا، قضاء البدير، السدير والمهناويه، سومر والدغاره. توصيل سريع لمواقعكم التجاريه، محلاتكم ومحلات الالبان، لبيض المائدة المميز اللي يكون حجم كبير، زفره قليله، اسعار تنافسيه، ووكلاء خاصين لمحافظه الديوانيه. ليش نختار المروج واسط الكوت لبيض المائدة؟